السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر على قناة طالب قلمي في فيديو جديد في وحدة لا كونتابيليتي دي سوسيتي. فيديو رقم 8 إن شاء الله. غادي ننتقل لواحد شابيتر جديدة من بعد ما سالينا شابيتر ديال الكونستيتيسيون ديال سوسيتي. اليوم غادي نخدمو لا ريبارتيسيون دي بينيفيس ولا كنسميوها لافيكتاسيون ديال الريزولتا. الوغ بالنسبه لافيكتاسيون دو ريزولتا في هاد لابارتي كامله، يعني شنو غادي غنشوفوا انه كل انتربريز في لا فان ديكزيرسيس كدير واحد لاسامبلي جينيرال، كدير واحد الريونيون باش انهم يتفقوا على كيفاش غيديروا ريبارتيسيون ديال الريزولتا ديجاجي في سيت اكزيرسيس كونطابل. الوغ تما شنو كيوقع على انه غادي نفرقوا هذيك الريزولتا على دي زيليمون اللي هما سوغا كونسيرفي اي ريزيرفي او سان دو لونتربريز et des autres éléments اللي ان شاء الله غادي يكونوا ديستريبيابل نعطوهم لي زاسوسي ديالنا عندهم واحد سميه خاصه. غادي نشوفوا كلشي ان شاء الله في هذا الشابتر. اذا la répartition de bénéfices dans la société anonyme revêt un intérêt particulier pour les raisons suivantes. Le capital étant la seule garantie des créanciers qui n'ont aucun recours contre les associés, et il est logique de ne pas distribuer tous les bénéfices mais donc conserver une partie ديال la valeur de l'entreprise. Alors في la première partie انه راه ما غاديش نديرو لا ديستريبيسيون ديال هذيك الريزولتا كامله الا كانت بينيفيسيير بطبيعه الحال، حيت واحد لا فالور ولا واحد المونطون ولا واحد لا بارتي غادي تبقى كونسيرفي او سان دو l'entreprise بطبيعه الحال. La constitution de réserve s'impose aussi également pour répondre au développement de la société. Alors باش يكون يعني l'objectif principal normalement انها l'entreprise كتخلي واحد لا بارتي اللي هي très important pour ولا sous forme des réserves في نظري هو لو طو فينانسمون ديال l'entreprise. alors هنا غنشوفوا كيفاش غنديروا حنا هاد الريبارتيسيون كلها. دونك نكملوا دابا كيفاش غادي نخدموا على هاد لا ريبارتيسيون دي بينيفيس. اول حاجه غادي نهضروا على دو زاكس يعني برينسيبال بالنسبه لا ريبارتيسيون دو بينيفيس. الاولى شنو هو لوريجين ديال هاد الريزولتا ريبارتي، يعني منين غتجيبوها، والثانيه شنو هما لي زافيكتاسيون بوسيبل بور هاد الريزولتا. اول حاجه لو ريزولتا بطبيعه الحال كنجيبوها من ليكزارسيس اللي كدير لونتربريز. الوغ يعني واحد لونسومبل دي زوبيراسيون في ليكزارسيس اللي هو بطبيعه الحال اللي داز دارت لونتربريز واحد لونسومبل ديال لي زوبيراسيون effectué par l'entreprise. شنو غادي يوقع انطلاقا من هذوك لي زوبيراسيون غاديجاجي واحد الريزولتا. هذه لوريجين ديال لو ريزولتا بطبيعه الحال. دابا المره الثانيه اللي هو شنو هما لي زافيكتاسيون بوسيبل، يعني حنا هاد الريزولتا يعني اللي غادي نشدو شنو غنديروا ليها بطبيعه الحال. غادي نخلو واحد لا بارتي سو فورم دي ريزيرف، واحد لا بارتي غادي نفرقوها سو فورم دي ديفيدون بالنسبه لي زاسوسي اللي معانا، واحد لا بارتي اخرى بطبيعه الحال غادي نخلوها سو فورم دي روبور انوفو. يعني غادي نعرفوا شنو روبور انوفو هو واحد لا بارتي اللي سوغا كونسيرفي او سان دو لونتربريز، ولا كنسميوها بحال قلتي واحد الريزولتا اون انستانس دافيكتاسيون. واحد لا بارتي ديال الريزولتا ما غادي نديرو ليهاش لافيكتاسيون، نخليوها حتى العام الجاي. نبداو بالاولى لي ريزيرف. لي ريزيرف عندنا دي كاتيجوري 3 كاتيجوري هنا ديال لي ريزيرف. عندنا لي ريزيرف اللي هما ليغال، ريزيرف ستاتيتير او ريزيرف فاكولتاتيف. بالنسبه للريزيرف ليغال هو واحد الفراكسيون ديال البينيفيس بطبيعه الحال نت كي دوا en vertu de la loi être affecté à un fonds réservé. هذا نورمالمون واحد دوتاسيون انويل ديال واحد البورسونتاج اللي هو 5% اللي ليغالمون ولا يعني اوبليجي على انه لونتربريز دائما من البينيفيس نت ديال ليكزارسيس خصها ديميني هذاك 5% ديال لي ريزيرف ليغال ديما خصها تحيدهم من البينيفيس دائما 5% في حدود 5% في كل عام. ا كونديسيون ولا بلافون على انه لا سوم ديال لي ريزيرف اللي كتجمع لونتربريز من نهار بدات كدير لي ريزيرف ليغال حتى لواحد الوقيته ما يديباسيوش ليا 10% من لو مونطون ديال كابيتال سوسيال. هذا بزاف في لي سوسيتي كابيتال، تقريبا في لي سوسيتي دي بيرسون كيكون تقريبا شي 20%. المهم بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتال ما خصوش يفوت 10%. الوغ اش غتقول لي ولا فات 10% شنو غنديرو؟ الا فات 10% ديك لا بارتي ما elle ne sera pas conservée comme réserve. يعني انا شنو غندير دائما ملي نكون خدام في اكزرسيس ناخذ البينيفيس نت نضربو في 5% يعطيني ريزيرف ليغال. نقدر يا اما نشد هذوك لو مونطون ديال 5% كله غنحطو
في الريبارتيسيون، يا اما ما غاديش نشدو كله. علاش ما غنشدوش كله؟ حيت الا جمعتو مع لي زوتر ريزيرف اللي كانوا ديجا عندي غادي نلقى بانه لا الصوم ديالهم ديجا ديباسي لو بلافون. اذا شنو غنشد؟ هذيك 5% اللي حسبت غنشد منها غير لابارتي اللي غادي نزيدو على لا صوم اللي كان عندي وغيوصلني ل 10%. هادشي غيبان بزاف بطبيعه الحال في البراتيك. دابا يعني فهموا غير لي كونسيبت اللي عندي في كل نوسيون. هذا ريزيرف ليغال. ريزيرف ستاتيتير يعني سو سون دي ريزيرف يعني en vertu de disposition les statuts ديال l'entreprise. يعني ديجا عندنا حنا واحد ستاتي في الشركه هو اللي كيحدد لنا واحد البورسونتاج ديال لي ريزيرف سو فورم دي ريزيرف ستاتيتور. يعني كل ستاتي ديال الشركه على حسب لي بوزوان ديالها كتكونسيرفي واحد لي ريزيرف. يعني نقدر نقولوا دي ريزيرف يعني بروبورسيونيل ولا على حسب البورسونتاج اللي عطاو لهم. دي ريزيرف فاكولتاتيف هادو ما كيكونوش اوبليغاتوار، يعني كاين ليبرمون يعني باغ لاسامبلي جينيرال. يعني كتكون مثلا كيكون الريونيون اونتر مثلا دوك ما يسمى يعني لي ريبريزونطون ديال لادمينستراسيون اي برون كونسيديراسيون ولا يبرون دي ديسيزيون دو كونسيرفي واحد لا بارتي من الريزولتا سو فورم دي ريزيرف فاكولتاتيف عفوا، يعني ليبرمون ديسيدي كيف قلنا. من بعد ما شفنا لا بارتي ديال لي ريزيرف، يعني بحال الا غنسميو هاد لا بارتي هي البينيفيس نون ديستريبيابل. يعني حنا نورمالمون عندنا واحد الريزولتا بينيفيسيير، هاد لي بارتي هادو اللي دابا سيليكسيونيت غادي نحيدوهم وغنخزنوهم، يعني كتسمى بينيفيس نون ديستريبيابل ما كيتفرقش. راه نشوفوا دابا لا بارتي اللي كتفرق، يعني لو بينيفيس ديستريبيابل كيتسمى لي ديفيدون. لي ديفيدون هنا انواع، كاين ديفيدون جلوبال اللي هو انغلوب دو بارتي، نورمالمون بروميير ديفيدون و سوبر ديفيدون. حنا غنشوفوا بحالاش. اول حاجه لو ديفيدون هو واحد لابار من البينيفيس، واحد لابار من البينيفيس ديستريبيي aux actionnaires، يعني accordé aux associés de l'entreprise. يعني بما انه كيكونوا معايا دي زاكسيونير يعني كيساهموا معنا بدي زابور كيلكو سوا لا ناتور ديال هاد لي زابور، راه شفناهم في لابارتي الاولى اون ناتور ولا اون نيميرير. كنشوف لو بورسونتاج ديالهم اللي كيمثلوا لينا من الكابيتال. الوغ هما مثلا عنده واحد لابار سوسيال ديال 20%، الوغ 20% من الارباح ديال لا سوسيتي سو فورم ديفيدون خصني نبقى نعطيهم ليه. هذا هو المعنى ديال لي ديفيدون. غير هو لي ديفيدون حنا عندنا لو ديفيدون جلوبال كومبوزي دو دو بارتي. بروميير بارتي هو البروميير ديفيدون هو ولا كيتسمى عاوتاني لانتيغي ستاتيتير. هذا يكالكولي سور لو مونطون ليبيري اي نون رومبورسي دو كابيتال، يعني كيتكالكولي على كيعطينا واحد لوطو بطبيعه الحال وكنكالكوليه فقط على لو مونطون ليبيري دو كابيتال. نورمالمون راه الناتور كيتليبيرا توتالمون، يعني غتليبيرا عليه توتالمون، يعني غتكالكولي عليه كامل. ولكن نيميرير لا، حيتاش كيتليبيرا بارسيالمون غنبقى نكالكولي لانتيغي ستاتيتور على ديك لا ديغي ديال الليبيراسيون من لانكار حتى الليبيراسيون ديال الاخرى. غنشوفوا هادشي في البراتيك كيف قلت لكم. ثاني حاجه في لي ديفيدون اللي هي سوبر ديفيدون، حيتاش الا جمعت بروميير ديفيدون مع سوبر ديفيدون غيعطيني لو ديفيدون جلوبال اللي انا محتاج ليه. هذا دو لو مونطون اي ديسيدي بطبيعه الحال باغ لاسامبلي جينيرال en fonction de la politique de distribution de la société. يعني كل société ولا بوليتيك ديال ديستريبيسيون ديالها بالنسبه لهاد السوبر ديفيدون. كاين اللي كيقول لك انا كنعطي 10 دراهم باغ اكسيون لي زاسوسيي، كاين اللي كيقول لك كيعطي سو فورم دي طو على حسب لا بوليتيك ديال لونتربريز. الوغ لو ديفيدون جلوبال اي بوسيبل دي روتوني على لا سورس. الوغ انا هادشي غتشوفوه بزاف غيبان لكم في الكونطات في فيسكاليتي، كيقول لك انه لي ديفيدون ديجا روتوني على سورس. يعني انا دابا يعني عندي مثلا 100,000 درهم، يعني هذا رباح غنعطيه لي زاسوسيي، ولكن ما كنعطيه لهم حتى بحال الا كنفرض عليهم واحد لا تاكس كتسمى لا تاكس سيغ برودوي دي زاكسيون تي بي ا، لا تاكس سور برودوي دي زاكسيون لوطو ديالو 15%. الوغ شنو كندير؟ كتقول لي عندي لي ديفيدون جلوبال، هذه هي الاولى. ديفيدون جلوبال هو البروميير ديفيدون زائد سوبر ديفيدون، مزيان هادي فهمناه. عندي ديفيدون جلوبال بروت، مال هاد ديفيدون جلوبال بروت راه خاصني نحيد منه واحد 15% ديال تي بي هو اللي غيعطيني لي ديفيدون جلوبال نت. صافي هذا هو اللي خصكم تعرفوا دابا، يعني غادي يبان لنا هادشي بطبيعه الحال في لي زيكزيرسيس. من بعد ما شفنا يعني كاين قلنا ثلاثه الحوايج، كاين لي ريزيرف وكاين لي ديفيدون كاين لي روبور. بحال الا نقسم انا الريزولطا على ثلاثه ديال لي بارتي، كنقسم الريزولطا على بارتي اللي هي نون ديستريبيابل هي لي ريزيرف، على لا بارتي اللي هي ديستريبيابل اللي هما لي ديفيدون هضرنا عليهم بجوج، وعلى لا بارتي اللي هي بطبيعه الحال اللي غادي تبقى يعني سون افيكتاسيون هي لي روبور. هاد لي روبور يا اما يقدروا يكونوا سو فورم دي روبور
سولد كريديتور غادي تزادو على الريزولطا نيت ديال العام الجاي، ولا الغوبور سولد ديبيتور غادي تنقصوا من الريزولطا ديال العام الجاي. فاش كنقول غوبور انوفو سولد ديبيتور يعني ديفيسيل، يعني دابا انا ملي درت ديستريبيسيون شي حاجه اللي غادي تفرق وشي حاجه غتريزيرفا شاط لي واحد لو مونطون اللي هو نيجاتيف، هذا كيتسمى غوبور انوفو يعني سولد ديبيتور يعني بالناقص. ولكن الا شاط لي واحد لو مونطون وما درت به والو كيتسمى لو غوبور انوفو سولد كريديتور. اش غندير به هذاك؟ يعني الى الفو اجوتي في العام الجاي بطبيعه الحال. دونك هو لا فراكسيون دي بينيفيس دي اكزرسيس كي نا ايتي ني او ديفيدون اي كي s'ajoutera au bénéfice d'exercice suivant. داكشي اللي قلنا كيتزاد مع لو بينيفيس ديال العام الجاي. الا كان سولد كريديتور بطبيعه الحال وغيتنقص من البينيفيس ديال العام الجاي الا كان بطبيعه الحال سولد ديبيتور. اما سولد كريديتور هو اللي كيتزاد. بالنسبه سي بون، بالنسبه لابارتي دابا الاخيره اللي غادي نشوفو قبل ما نديرو ابليكاسيون هي لو طابلو دو ريبارتيسيون. يعني هادشي اللي هضرنا عليه كامل غيكون صفوهم واحد الطابلو اللي كندير اللي يعني نورمالمون يعني راه ماشي كيكون لي بواحد نورماليزاسيون ولا كيكون عنده واحد شي حاجه اللي هي ليغال ولا خصنا نحترمو دائما. يعني احترم غير الترتيب ديال انه زائد ناقص، تعرف كيفاش فين تنقص وتعرف فوقاش تزيد. كيكون نورمالمون سو لا فورم سويفون، يعني كتكون عندك البينيفيس نيت ديال ليكزيرسيس، كيكون عندك الغوبور انوفو سولد كريديتور غتزيدو، كان ديبيتور غتنقصو، لي ريزيرف ليغال اللي حسبتي غتنقصهم، لي ريزيرف ستاتيتور غتنقصهم، غيعطيك البينيفيس ديستريبيابل. هاد البينيفيس ديستريبيابل كيمشي سو فورم دي ريزيرف فاكولتاتيف كنحيدهم منهم، سو فورم دي زانتيري ستاتيتور حتى هما كيتنقصوا، سو فورم هذا هو البروميير ديفيدون، و سو فورم دي سيبير ديفيدون حتى هما كيتنقصوا. غيعطيني اخر حاجه غوبور انوفو ديال العام الجاي ان بلس ان، ماشي بالضروره دائما سولد كريديتور، يقدر يكون سولد ديبيتور. باش يبان هادشي غنشوفو اخر حاجه عندنا في هاد لابارتي هي هاد لابليكاسيون باش نفهموها مزيان. دونك لو بينيفيس نيت دون سوسيتي انونيم constitué 2013 d'après les statuts initiaux répartis 5% قال لك ديال ريزيرف ليغال. هذه راه بلا ما يقولها لي راه ضروريه. بالنسبه لا سوم نيسيسير بور او اكسيونير ان انتيغي، يعني هذا هو الانتيغي ستاتيتير 6%، يعني من لو مونطون دو كابيتال ليبيري بطبيعه الحال. لا سوم كو لاسومبلي جينيرال ديسيد دافيكتي ريزيرف فاكولتاتيف، لو ريست اي ريبارتي او اكسيونير سو فورم ديال سيبير ديفيدون، ou le dernier surplus est mis en report nouveau. اخر حاجه راه كتبقى في فورم دي report nouveau. حنا غادي ناخذ كالكول ونخدموا مجموعين نشوفوا كيفاش غنديروا هاد لابليكاسيون بطبيعه الحال. اول حاجه وعندنا عطينا لو كابيتال هو 500,000 درهم توتالمون ليبيري، عطاني لي زاكسيون عطاني كلشي. بوغ لاني 2015 لو بينيفيس نيت هو 196,000 درهم، ها هي البينيفيس نيت. لاسومبلي جينيرال ديسيد في 1/5/2016 ادوتي ريزيرف فاكولتاتيف، ها هما لي ريزيرف فاكولتاتيف اللي هضر عليهم راه هما 20 درهم، عاطيني لو مونطون ديالهم. اي ديستريبيي ان ديفيدون جلوبال، هذا ديفيدون جلوبال باغ اكسيون 15 درهم. ردوا البال لهذا غادي نحتاجوه دابا. اول حاجه غندير غنحط يعني البينيفيس نيت، ها هو البينيفيس نيت شنو هو 196,000 سي بون. غنشوف واش عندي في لي دوني شي غوبور انوفو سولد كريديتور ولا ديبيتور ديال العام فات ما معطيش ليا. هاد لي ريزيرف ليغال منين جات؟ غادي ناخذو 196,000 ها هي، غادي نضربوها في 5 في 100 تعطيني 9800، هي هاد لو مونطون. راه ساهله هاد دوزيام بارتي ديال ريبارتيسيون بينيفيس اللي بانال، يعني ساهله ما فيها حتى حاجه. من بعد ريزيرف ستاتيتور ما عنديش ريزيرف ستاتيتور هنا في لي دوني كاع. من بعد غادي ناخذ 196 وغادي نقسم منها ديك 9800، 196 هي غتعطيني غنقسم منها 9800 عطاتني 186 200، ها هي هاد لو مونطون 186 200. من بعد ريزيرف فاكولتاتيف و لانتيغي ستاتيتور او سيبير ديفيدون. اول حاجه الريزيرف فاكولتاتيف هي 20,000 ها هي معطيه ليا، ها هي هادي. لو ريست اي ريبارتي او اكسيونير سو فورم دو سيبير ديفيدون. واخا واش عاطيني انا لو مونطون ريست؟ الا جينا نشوفو اش غنديرو غنقولو 186 بحال هكا 100 اخر حاجه يعني 186 و 200 غادي نقسم منها هذا 20,000 عطاتني 166,000 و 200 سي بون. كيفاش غنجبد انا دابا هاد لانتيريساتور؟ ديجا قال لي راه هو عندك لانتيريساتور هو 6% من الكابيتال ليبيري، عندي كابيتال توتالمون ليبيري هو 500,000. غادي ناخدو 500,000 غنضربها في 6% عطاتني 30,000 بطبيعة الحال. إذن هاهي كيف ما كتشوفوها 30,000 سي بون.
اشنو بقى ليا؟ بقى ليا سوبر ديفيدون. انا سوبر ديفيدون ما عطيهش ليا، عطي ليا الديفيدون جلوبال هو اللي عطيه ليا. شحال عندي من اكسيون؟ عندي 5000 اكسيون. يلا ردوا معايا البال. غادي ناخدو 15 درهم، هاهي غنضربوها في 5000، هاهي 15 درهم غنضربوها في 5000 عطاتني 75000. شنو هو هذا؟ هذا ديفيدون جلوبال. مناش كيتكون ديفيدون جلوبال؟ من لانتيغي ستاتيتور و سوبر ديفيدون. لانتيغي ستاتيتور عندي 30000 و سوبر ديفيدون هو اللي مجهول. اذا وانا عندي الطوطال ديال هاد الجوج، الطوطال ديال هاد الجوج هو 75000، غنقص منه 30000 غيعطيني 45000 صافي. دونك اش غندير دابا؟ غنشد 186 ناقص 20 ناقص 30 ناقص 45 هي اللي غتعطيني لو غوبور انوفو سولد كريديتور ديال 91200. هنايا راه هذاك الشرح ديال سوبر ديفيدون راه باين، يعني الديفيدون جلوبال هو 15 فوق 5000 كيعطيني 75000. عندي انا سوبر ديفيدون جلوبال هو 75000. نورمالمون هو المجموع ديالهم بجوج ديال بروميير، يعني هاد 75000 نقص منها 30 تعطيني 45. دونك هادي في لابارتي ديال سميتو ديال الاولى فاش كندير الطابلو. دابا هاد لي زيكريتور حفظوهم، ولا كونطابيليزاسيون هادي كتحفظ يعني عادي ما فيهاش شي حاجه. هنا كتحط الريزولطا نيت ديال ليكزيرسيس ديال هذاك العام. هنا لو غوبور انوفو سولد كريديتور ديال لاني اونتيريور ديال العام اللي فات بطبيعه الحال سولد كريديتور، ولا سولد ديبيتور حتى هو ديال ليكزيرسيس اونتيريور بطبيعه الحال. هنا ريزيرف ليغال، هنا الريزيرف ستاتيتور، يعني كتولي تهز غير لي مونطون من الطابلو. هنا اسوسيي ديفيدون ابيي، هنا اسوسيي ديفيدون ابيي هما لي ديفيدون نت. يعني شحال عندي لي ديفيدون نت؟ نورمالمون شي 75 ياك. 75 الا ضربناها في 15% غتعطيني 11250. غنقصوها من 75000 غتعطيني شي 63750. عقلوا على هذا المونطون، يعني كنحيد ديك 15%، وهذيك 15% هي لامبو. والغوبور انوفو سولد كريديتور هو اللي عطاني انا في داك العام. في هذاك العام شنو عطاني؟ حنا غنشوفو دابا. هيا نفس ليكزيرسيس نفس لي دوني، يعني هيا الريزولطا نيت ديال ليكزيرسيس 196000، ريزيرف ليغال 9800، ريزيرف فاكولتاتيف 20000. هيا عقلتو على هادي منين جابوها؟ راه هي ديك 75000 حيدوا منها 15% عطاتهم هاد لو مونطون، وهاد لامبو هي 75000 داروا فيها ضربوها في 15% عطاتهم هاد المونطون. وهادي الغوبور انوفو سولد كريديتور اخر حاجه يعني ديال العام الجاي اللي غادي نلقى في الطابلو هي اللي كتحط هنا. دابا انا غنمشي نخلصهم، يعني غنخلص شنو يخرجوا لي الفلوس من لابونك. شنو يخرجوا لي الفلوس من لابونك؟ جوج حوايج. غادي يخرجوا لي الفلوس من لابونك ديال لي زامبو، غنخلص لامبو على داك التي بي ديال الديفيدون، وغادي نعطي الناس لي ديفيدون ديالهم اسوسي ديفيدون ابي. دونك تقريبا هادشي اللي كاين في هاد الشابير. الوغ باش نفهمو اكثر ان شاء الله غادي نحاول في لي فيديو الجايين ان شاء الله غادي نخدم معكم دي زوطخو اكزرسيس باش تفهموا اكثر. اذا كان معكم الاستاذ مراد إدر على قناه طالب قلميمي. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، كومونتير زوين الى عجبكم. الى عندكم ملاحظات ولا اسئله خليهم في التعاليق. كان معكم الاستاذ مراد، فرجه ممتعه، الى اللقاء.